أيث ما يسمع أزول خاومزي جديد قصدي النغ ينتج كورة ملاس بسيكولوجيت أسديا نخضرس موضوع مهم أواني أمي ذي درغان التصمودان سقدنا يتيبراثين نانيا هاد السيوروغ شويت خلا ويناثخ بسيكولوجيت وحنجايا مزيان نخضا ربنية لأن وانزما نراح نسيور ديريكت بسيكولوجيت وني مغان لأن يخصا نبدا زوك حنجايا مزيان نراح غا لادوليسون نيغ المراهق خني نراح غا بنادم يعني غاوني مغان شويت نراح غا لا جيرونتولوجي نيغ نراح غا يوذان ومن قانشين كسان ولكن مش تواري غورا خصنا نبدل شوي ونقابو كسان يمكن اي انيني يوذاني مغان احسن لان يكسا تزد شويه تقصح لا خاصن لا خان غورا نشين لان بنادم خميس قاد كساد يعني صافي كساد ايوا مي انيني يوذان يمغان محسن فوالا نهارات سيورا شويت بسيكولوجيت وحنجاي مزيان هاد السيورغ شويت مامش غنك انك يجن بيلون مامش نتيك يجن بيلون ني غنتيك يجن تشخيص يجن دياغنوستيك وحنجاي مزيان اون جينيرال من دايس نتيك ذي تشخيص ونيتا وذانيتا يمكن اظن خاوض شويت بينات ذي العقليه غانا باش نتبينسا وحنجاي مزيان نمشي نقارس حنجاي مزيان يمكن ايوا ذا مزيان ويسين وانت الغلط ذا مقرا حنجاي مزيان يسن عطاس نتمسرايين يمكن ذي 4 نتمسرايين يسن حسن الزينة لان خمين سوار امن النيغ ذي قصديني عذون خمين سوار كوغنيتيفيزم بريد ذا مقران ذي بسيكولوجيت نسوار وحنجا العالم يخف نسوار حنجا العالم لأنه بياجيسيان يمحضان بياجي يديوسين وناس توغا بياجو غاسمين زي غيعبا حنجا مزيان الاثنين توغاسن يتواش ويتشغر توغاسن الاليات زي غيعبا حنجا مزيان نوفا باللي حنجا مزيان يزما ذي يحسب حنجايا مزيان يسن من يتوقع طاف النص حنجايا مزيان يسن يعني يتسجل مرة من دا ثقاذ يسن إلا ثقاذاس قاشكوة السن وخميم قا مرة ثقاذ شكوة السن ذا مني غيقيم السن مني غيقيم يحقا خمس أما سي حنجايا مزيان وسقا بو ويسين لذا نتورى انه ذيني 4 الثقافات ويا نتحسن الزينغ ذي التعامل نسناك وحنجايا مزيان لان خمي تخصنا السيور نخشن حاجه تجن حساسه تاوينا حنجايا مزيان الصفوف نتغبى راني يطرحن غيجمو مشان مغني تجان تنتوحز وهذا السخاوي ذن عقر الناس المشاكل نسن لان عقر الناس دير وقتها ثاني تا خمي تيري ذا مزيان يتحواجا هذه يمغى كتازي من يتحوجا لمشاكل العائلة المشاكل من يمغان بالتالي سويا تفهم ويناث ذيني 4 الافلام 4 ويناث تف دايس ناقص كذا يخصا قلي 12 قلي 16 قلي 18 وهذا يسيت فارج سويا حنجا مزيان يخصص نكشج الاهتمام ذا القران بالتالي من تك البيلويا خميني غنغدي تسوح حنجا مزيان من كيسنتك نغزا رمغات ثيومين قناص ديفلوبمون فرانسيس نيغ ديفلوبمنت سويناس ستغرانزش نيغ تطور عرف ماشا من تطور زي تطور يعني من ثيومي زي ثيومي غنغزا واحد نجا مزيان يمكن القراصه قيمه قا مليح يتت مليح كذا يقفي مغا الريم في الناس الشات سواقف مليح يتزر يتك ولكن واش تغزاد غجيه تنغني لان في يومي يخص تيري في كمر اون جينيرال وتيربو
فيومي ذي شتنوها ذانيتا يقارنش أن مار إبريذن بسيكولوجيت تمرقان ذانيتا ذي البيلون ينتج يوحنجايا مزيان من نغزة الأكثرية ثلاثة نغاب عن تمسرين يتجان أساسية يتسمى ذا لاباز باش نغزا حنجارة ما يقام ماني غنغزا ذا مزوا نغزا في يومي ندات النس يومين ندات النس ما فيما مليح ما فيها ومنايا يتقيث وضبيب الضبيب يغزا في يومين ندات وحنجارة مزيان ما وين في يعني طول الناس كمين يوزان من غاس من كذا مش حيتك ماني يتقيث وضبيب التقرير اللي ديتو ضبيب يمكن في ناوي غا بسيكولوج باش يتق نتا يجن دياغنوستيك نغني مني غزا نتا يغزا حتى ضبيب يتكيف منيا مثلا خميرة ستو يذميش نغدي الجيش نغمي من يغدي الجيم تو يتغاسي قارش ما يتمليح ما يتكذا ما يتكشل الحركات ما فهمت تازن مسراين يتسقسا خاصن ضبيب ما يمي باش يوض غيج الخلاصة نحن جارة رهرشو وتجبو يمد كيس يمكن يسزد يتسمى خدني وها باش اسي وشدوها امني راه بسيكولوج يغزا في يومي غاقا ناس بسيكوسوماتيك نغزا في يومين نس نغزا ما يعذو لي زيتاب نبياجي نغزا ما يوض رسني النس ما قاينتنيش انا كرعقر الناس ما مشيت فكا ما مشيتك لان ذيني حنجا غاجا المشكل دوك فكا والسين غادي يخرص غاس خارص يفاق ذيني التزم مسراين ذيني حنجا يما غادي العقر ذا مزيان ذي الدات ذيني حنجا ذا مزيان ذي الدات يما غادي ذا مزيان ذي العقر يما غادي الدات التزم مسراين انتك تالي نغزا في يومين بسيكوموتريس ميقام بسيكوموتريس وانه واش وغاسبوش المشكل في كواد جينس يتكاس المشكل في قموتو راني غانغ شن الحركات شن الحوايج ويسمع انتيك نغزا ما المشكله قدير عقل ما قف قموتو هنا موتو واو زديتي شن الامر السيرفو وين ذا الجين بالتالي نطرح باش نروح نقلبي له يا ونيتا تعتمد خوطاس نتمسرايين الطاس لي تيست وحنجاره يا مزيان وزعما نتنق كيج نوزين تسعه كيج نتسعه بالتالي يتكفناين ثلاثه الحصص كاين غيتك وحنجاره مزيان من بين لي بيلون غارين الشي اللي تعجبنا الخدمه يتعجبها الخدمه هو نيتا ويكسلر ويستراثا وقعس المراجعه ذيني ذيني لي تيست ني غاو ما كنوس خاوض شويه في العناوين ذيني لي تيست لانتيليجونس ذي المشاكل الناس يعني لي تيست مجلس قان لي تيست نتيغيث ذي المشاكل اللي غاس يمكن حنجاره غاس يري مشكل نتيغيث يمكن مرا غاس غوتار مونتال ويجبو وذا يثبت غيث مي حنجار نغنيت ذيني ونيتا خصتيرين غريف لابد لومون ديفلوبمون بنادم ذي تطور الناس ذا يسزقو حنجاره مزيان اروني مقران يعني اروني كسان ذانيتا غالغ بعدا ويكسليغ المراجعة ونظام شنو غنزوها مراجعة ويس أبعة أقات ذانيتا أقات ويس سبعة ذيني لو بيلون نوروبسيكولوجيك أمدو مني غيطرح يتق ليا غام مهم ذيني الطاس موينات لي تيست ينتك حنجا مزيان يوانيتا ليفالواسيون موينات مجلس قان بريزون شارج نبداو مني غدينا طاس المسرايين باش نتعاون حنجا افي غايه سيرتو اني غايجا المشاكل ديال لابرونتيساج ديال الغوري اقاين غطاس المسرايين يعني زي جهته من خص غاديني هو انه حنجا
مثلا عرفي يبوذا في راح اي بسيكولوج ذي دونشت، ولكن بسيكولوج غير راح مروي تجبو ذا عرفي بسيكولوج ني واخا ذا غابي لا ميمية، لان غابي يخص ذي السن الثقافه نعرف ني اتيري غرا وين وميقان علم النفس عبر الثقافي، لان الثقافات تراجم الدور ذا مقران مريح نجا يماد جروبا يماد ذكوينا، ولكن تغيما غاسيج ليدونتيتي نسيج الثقافه نس تعرفش سويا كوم صفا ارس دي ايديكوان ان شاء الله اثقذهم ما يثمسو يثما وتراجيغ يسقسن نوام تراجيغ حتى يسقسن وجوك حنجا مزيان حتى يني مغان وين، لان عاد غانغ يسدين داسن اطاس تساونت اثقذ يوم اثشنا يوم.